معروف أن الجزائريين يحبوا يديروا الخير ويعاونوا بعضهم، على هذيك حبينا نقوموا بهذه التجربة ونشوفوا وحدة كي تطلب شحال من واحد يعاون. bébé عندي شوية صرف اذا تسحق. عطينا بركة شافسه نحطو عليها. صحيح. نحسبو ولا نحسبوه؟ نحسبوه دوكا والله ما بالي شحال فيه. انا نعطيك بال 5000 ومن بعد نبداو الصرف الرقيق هذا. يا خو هم 5000 تحسب شحال كاين. نزيدو هادو 100000. كاين 100 تما؟ هادو 2000 فراكات دقيقة بركة. هادو 2000 فراكات. هادو 2000 فراكات. 100000 ثانية. 100؟ شو هادو هما؟ شحال كاين كلش؟ voilà خويا هادي 200000. 200؟ طاحوا 237000. اها. هادي 30000. وهادي صحيت خو، بارك الله فيك، صحيت. ثم في ظرف تاع ساعة قدرنا نطمو 237000. كما شفتوا هذه هي خصال الجزائري اللي يحب يدير الخير. الله يقدرنا على فعل الخير، والصدقة تطفي غضب الله. الجزائريين يبرهنوا مرة أخرى أنهم متضامنين ومتحدين في بعضهم. الله يحفظ بلادنا ويبقي السر عليها.